هاي الشغلة ما ينسكت عليها. سارة بخير حجي، أزدي بتهم إلك. تشتغل هنا من كانت طفلة، ما عندي بنية مجيد، بس سارة مثل بنتي وراح اسوي كل شيء على مودها. أني هم أقصد كنا. أكيد حجي، راح نكون بحمايتهم. هذول الساقطين شايفين نفسهم بهاي المدينة، إلا قطعهم تقطع. شغلنا هو توفير الحماية للي يدفعون، بس الما يدفع ما نحميه، لازم كل واحد تحت رعايتنا نحميه. هسه شو تريدون نسوي؟ انطوهم درس ما ينسوه ابد، كسروا عظامهم، اريد كسروهم ولا عظمه صاحية، وكون يقعدون على كرسي متحرك وحاجته جوا، حتى اللي يشوفهم ما يعرفهم ولا يعرفوه. تعرف وين يقتلون؟ صديق عندنا من الشرطة يقول دوروا عليهم بالحي الصيني. خوش، اروح الرائد. مجيد، روح لأحمد شاجور وجيب المعدات وتعال بمحل رائد. ماشي. خلوا ذولاك الكلاب مشمورين بالشارع، واريد الكل يعرف احنا ما نحل الكلاب جربة بحينا، على مود يعرفون منو احنا. صار حجي. لا تكذب مجيد، تريد اسلحة؟ لا، عندي مسدسي. أنا وحسام نحتاج شي نضرب بيه كلاب منطقتنا، وشي يكون يكسر تكسر. هذن خوش تواسي مال شجر التوس، شوف الخشب شلون قوي ما بيفقوع، اللي تصمطه وحده براسي يتفندش، ضربتها توجع حيل. عاشت ايدك احمد. مو قلت لك حلفين الولد على الخال. اوقف، شنو ذولا؟ ناطق هذا نفس اللي شفناه ذاك اليوم. يلا يلا. دوس بسرعة. يا رب الحظ، جيب السيارة مجيد. وحر ولك. رجع طلقة مجيد. لا لا لا، اترجاك، ما اريد اموت. صدق تحكي مجيد؟ شنو كسروا خاطرك هذول الكلاب؟ لا تتعاطف وياهم، بس تجيهم الفرصة يقتلوك، اقتله بدون ما تفكر. خلصا توهاتي، وهذا الكلب مات. صدق كذب مجيد، اصحى، تتذكر شو غادوا يسوون بسارة؟ ايه بس. اقول لك يلا خلينا نروح قبل لا تجي الشرطة. لا تستعجل. ترى بيومك ايش قد معفوف. لا تخلي عينك علي، راح اعطيك فرصة جلف. تلعب ويانا حجي؟ عندنا شغل نحكي بيه حسام. حالة طارئة عندنا شباب. دزلنا واحد من جماعتنا بالطب الشرعي، اسم الجثة هو سمير. انتوا عرفتوهم؟ ايه، هذا من العصابة اللي طردناهم من الحي. هم تعرفوا شلون ضربت الطب راسه من ورا؟ ايه، احنا ضربناه. لازم تشكرنا الشرطة، سوينا لهم معروف، هذا كان مجرم. ايه، بس هذا ابن احد اعضاء مجلس المدينة، واذا تريد تدفع السياسي على بعناد فماكو طريقه غير الصف عائلته. مو هيك. مو بس هاي، اكو واحد ثاني بالحادث. ايه، بس مات. شنو هم تريد تقول لي ابن مسؤول لو شنو؟ طلقتين براس حسام اذا تشتغل صح، اشتغل عدل. هذا عايش؟ اي، صار له اسبوع بالمستشفى، بعد عايش. هسه اذا شافكم يعرفكم؟ والله ما ادري، يمكن. زين، اسمعوني، راح نقتل عصفورين بحجر واحد. راح تصير جنازة سمير اليوم بالكنيسة. توفيق تروح للفاتحة وتقعد وراهم وتحاول تتعرف على هذا اللقيط المعفوف. شلون اعرفه؟ راح تشوف واحد طالع من حادث. ايده مكسوره، دور على اي واحد لاف ايده. توفيق يحتاج تشتيت العالم حتى يكمل المهمة اللي فشلتم بيها. راح تودي مجيد حتى يخلص الوقت هناك؟ اني؟ روح نادي رجال الاعمال واللي هناك، الشخصيات الراقية، والحج استثمر فلوسه هناك من سنين. انا وتوفيق هم. وفجأة قرر ابو المكان يشتغل ويا ابو عناد ويتركنا. تريد من عندي اذكره بالالتزام؟ ايه، وبعدين فجر المكان. شنو؟ اذا يريد ابو عناد ياخذ شغلنا من عندنا، اخلي المكان تراب. اسمع مجيد، ما نقدر ندز توفيق وحسام هناك لان يعرفون، بس انت ما حد يعرفك، بسهولة تدخل. زين، والمدير شنو؟ اذا متواجد تخلص منه، حتى لو شافوك بعد هي شغله منتهيه. واصعد للطابق الثاني او روح المكتبه، اخذ اي مستندات وفلوس تلقاها وخلي المتفجرات. شوف احمد شاجور. يعني شوف، الانفجار راح يضيع علينا الشبهات. بس انت صير حذر، كون ما حد يشوفك من الضربه طلقه. اكو شيء ثاني مجيد، بنية موجودة هناك تمكن شك وسر لابو عناد. قبل لا تهجر المكان خلص منها هم. تريد مجيد يقتل بنية؟ صدق ابو وائل؟ هي مجرد عثرة يتخلص منها مجيد، بس لازم نحمي العائلة. اسمها خاتون وتشتغل بالغرف فوق، صورتها موجودة هنا. كل شيء تمام شباب؟ اي. مجيد. اي حجي. يلا نخلص شغلنا. خرب بالحظ. هسه شلون؟ حظ الفقر. شي يصير بالدنيا من مصايب ومحن، نلقى خلاصنا بالموت، وكلنا مذنبين ومقصرين بالتوجه إلى الله، نرجو العفو والمغفرة. يا الله، الرب هو اللي يغفر الذنوب، واحنا نصلي حتى نلقى الخلاص، ورب العالمين ما ينسى عباده. وهسه راح يجي ناطق أعز وأقرب أصدقاء سمير. شكرا أبتي. أني أريد بس أعبر عن أسفي، ما حاجي أبد إلك سمير، أنا أعتبرك أخوي، حتى ما أعرف وش كم مرة نقذت حياتي، ما فد يوم انطيت بيه. هاي جاي يسوي؟ هذا الكتل سمير. انبطحوا. هاي سويت؟ تقتل هنا ببيت الرب؟ هذول كانوا مجرمين وحرامية مغتصبين وقتلة. أبتا. كان الله غفر لهم لو طلبوا المغفرة. ما يصير تقتل نفس حتى لو كانوا مذنبين، اكو قانون دولة تحاسبهم. ليش هذا العنف والدور ببيت الرب؟ ليش هيج؟ ما حد من عندنا سوى شي ابدا. ولك جليل، جاي لهنا، اذا عندك حكي احكي بسرعة. لا كاكا قتل، ترجاكم. انا اعتذر ابدا، هذا قدر رب العالمين. ما قتلت هذا الاسلاب؟ ما منتبه، ما شفته. هاي فلوس مال تعبك يا بتاه. ما اريد فلوسكم الحرام. مو اخذتي فلوسهم؟ ترى ماكو فرق بيناتنا. هاي الفلوس تكفيك تصلح الكنيسة والست حلقك. من تجي الشرطة قلت لهم جماعة مسلحة دخلوا علينا ويحجون بلهجة خارج المدينة، مفهوم؟ انا ما اكذب، بس ما راح اقول شي. حلو، لا تخليني ارجع مرة ثانية هنا، افتهمت؟